السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شنو اخبار الناس اليوم؟ والله يقولون شوف ليه براغ يا. شنو براغ؟ هناك النت الانترنت شبكة. هو الشبكة شنو هي؟ شبكة مال سمك؟ وياك شبكة هاي اللي يسوون بيها شو اسمه؟ شو يصيدون بيها؟ صبور؟ سمك؟ وياك شبكة انترنت. هاي الواجفات المعلقة. اي هاي. اي شنو هاي بيها انتوت؟ مش براغي. هاي الشبكة هذا العمود الطويل اللي بيصحونه تشوته. كان ما اشوف من التكنيك، ما اشوفها. انت اذا شبكة ما تعرفها شلون تكنيك؟ هاي بالبيت كان يكون يقولون كنك ما اعرف شنو. حسب هذول يصيدون سمك. طيب انت شو فهمك؟ هي شبكة لو برغي. ولك هذا العريض الطويل شادين حديده بحديدة وتسحب منه. هذا الحمر. اي الحمر اللي بيصحونه بشوطه. اي هاي بآلة موسيقية. إيه؟ دمامات. اي اي هاي بيصحونه مال عزايم. اي هاي الطويلة شادينها حديده بحديدة وطويلة طق وحاطين لها سويم. اي هو. ويا ويا. شيء قوي. شيء قوي. هسه انت تدخل على عندك تليفون انت ما عندك؟ عندي من هذا الجالكسي بقبق. شو بقبق؟ شو بقبق؟ بقبق هذا دوس عليه بق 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 تقول واحد ناقع بماي. هو هذا تليفونك شو اسمه؟ هو ما ادري ايش يسمونه، جالكسي. جالكسي شو يسوي؟ لمس. لمس؟ يعني شنو بلا دقم؟ اي ما بي ولا دقمه. كله هيك بس جامع. فشلون تريد تخابر صويحبتك؟ ما ادري، هم يطلع لي هذا، يطلع لي اسم واقول له هيك ويشتغل. قل.